شنو هو السبب اللي خلاك تعاون مع خوك نور الدين الشينوي وانا وقع المشاكل قبل هذاك الشيء؟ حيت انت واحد الانسان محبوب. الحمد لله. واي انسان كيكون محبوب عند واحد النسبة كبيرة ديال المغاربة، عرفوا انسان زوين وعرف الله عز وجل كيبغيه، يا كيدير حاجة خايبة يا كيدير حاجة زوينة. حيت راه الرسول عليه الصلاة والسلام وكانوا كينتقدوا ايام الجاهلية، باش نكونوا واضحين. وانا كنبغي نقول لكم قدام الاخ نور الدين الشينوي والاخ توفالي، اقسم لكم يمينا وانا نتحمل المسؤولية بان هذا السيد قسما بالله حتى مريض، وعنده جرثومة في المعدة، وعنده الفضق في المعدة، وعنده كيس في الكلاوي، ودابا غادي كيدق براوات يوميا 3 المرات، واحد البرا وتيدق برا مع 10 الليل، ومتبع الانسولين ديالو 3 شهور، وقالت لي الطبيبة لا ما تبعتيش الريجيم تقدر الانسولين ديرو مدى الحياة. وانا شاهد غدا امام الله نتحاسب على هاد الهضرة هادي. هادشي باش نختموا. مع كل احتراماتي اختي اللي كطيب لي الريجيم كتفيقني. الله يخليها لك. امين. شاد لي الوقت ديالي حيت هي كتقابل الوالد الله يرحمه. الله يرحمه. ويرحم جميع المسلمين. ومع احتراماتي ام الحاج اللي في السعودية دعات معايا في الكعبة، وان شاء الله حق المقص لك. عمتي قالت لي تعالى دير عمره. سير. غنمشي ندير عمره. الله اكبر، الله اكبر، توفالي. الله اكبر. شنو سميتها؟ الله يسلمك. شنو سميتها؟ سميتها جمعه. قلت لي جمعه، قلت لها الملك يجيبو، قالت لي لا ما كيجي معايا. واحد النقطة، الأخت جمعة. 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 واحتراماتي الوالدة، للجالية. الوالدة، الوالدة. احتراماتي لخالتي جمعة والجالية السعودية والجالية الخليجية بصفة عامة. شكرا لك حيت قدمتي هذه الهدية الأخ نور الدين الشينوي، ولكن غنطلبك واحد الطلب وما ترديش ليا في وجهي. بغيت نشوف خويا التوفالي مع خويا الشينوي في الكعبة إن شاء الله. إن شاء الله بإذن الله. إن شاء الله ونطوفوا بالكعبة. واحد الرسالة اللي غنوجهها مباركة. لا لا، القناة هذا الطب الشرعي اللي لا، يقول عليه الصح. القنوات الرسمية بخصوص التمثيلية اللي غتمثلها إن شاء الله. وهاد واحد الشكر. خلينا نشوف بحال هكا. لا، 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 لا. حتى أنا توصلت. لا، لا، علاش لا، غيجيو لا، ما لا، لا. يعاونونيش؟ لا، ثانك يو، غنوقف كيف؟ ثانك يو جيرارد بيكي. ثانك يو جيرارد. ثانك يو جيرارد بيكي. ثانك يو سو ماتش. ثانك يو كيك. It's message from Morocco. Thank you. Thank you very, very, very much, Mister بيكي. جيرارد، ثانك يو. جيرارد، كيك. جيرارد، جيرارد شوف، بيكي. شوف، شوف. كيك، كيك. بلاتي شي دعوة للملك. كفاح، شنو والكفاح، شي دعوة؟ والكفاح. شنو شي دعوة؟ والكفاح. تحياتي بارك كيفاح شوف، سيدي عيا. تحياتي الكيك، تحياتي الكيك احسن حتى بحال اللي تاني مشهور وانا باغي ندير dédicace. لا، لا، لا. تحياتي الكيك، احسن plateforme ديال streaming في العالم، في التاريخ ديال العالم، هي اللي عطاتنا هذه الفرصة باش نمثلوا بلادنا وغنمثلوها احسن تمثيل وغنجيبوا الكاس لشعبنا والجلاله. وحنا غنكونوا معاكم اللي غتجيب الكاس. شوف هذه اخر كلمة. لا. سي دعوة، أنا سي لا، دعوة. متوكل. سي دعوة، لا، لا، سي لا، لا. سي دعوة لا، لا، المغاربة. لا، لا. الله، شوف، بلاتي. أولاً سي دعوة المغاربة. غنبداو المغاربة الدراري. كان اللي ادعوا معنا الأصول. غنبداو الدراري ودعنا إليه المغرب. باش نقفلوا هذا الفيلم. نعم سيدي. نقفلوا الدراري هذا الفيلم، طويو نساليوه. ساليوه. هادشي ديال النصب ولا غير انا، لا كانت شي حاجة انا نتحمل المسؤولية. صافي. سالينا. كاين النيابة انا عامة. شفت كل كاين شيء، السيد شفت وكيل الأوراق، الملك. شفت كل شيء، كاين شفت السيد كل وكيل شيء. الملك. والله ما كاين شي حاجة. كاين السيد وكيل الملك. غنحاولوا نقفلوا هادشي، غنقفلوها. والله شافي جميع مرضى المسلمين. بواحد سورة الفاتحة وشي دعوة. وندعوا مع جميع المغاربة. المغاربة، سيدنا المرض. الله ينصروه. ومع السجناء الله يطلق سراحهم. الله يطلق سراحهم. ومع ملكنا الله يحفظو لينا. والأسود. أسود صاحبي مالهم جايبين كاس العالم حتى صاحبي، خليهم اللاعبين راه مقصرين تما طالع بما سيدي ربي. تا أناحي دابا كان غيمشي للبيتيس، جاب عطية قال لي لا السد، مع هو manager ديالو قال لي السد، قال لي عاطياني اكثر، هو يقول لي لا غتمشي السد. أناحي باغي يلعب كره footballeur، راه شي قبيلة شحال دار جوج باسات وبيت في ميطا، شي اش دار؟ جا بن عطية قال لي لا غتمشي لهنا، لا لا خلاها حتى 11 ليلة علاش عطاو راقي غيتسد الميركاتو signature، ولا غادي لليونان الدرب وبجاه الله 6 شهور وغيرجع للبيتيس. ان شاء الله. فنطلبوا الله سبحانه وتعالى ونديروا واحد الدعاء لاخواننا اولا الفلسطينيين مغاربة، بدا لينا بلادنا. لا، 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 حتى حنا شوف، شوف، شوف. ولا حتى حنا عرب، الحمد لله ما تبينيش يا صاحبي. لا، واكلين شاربين، واكلين شاربين. الله يحفظك. اسمعني اخويا، اسمعني اخويا. نعم. راه كاين مغاربة حتى حنا عندنا في الاطلس وفي الحوز، ولا عندنا حتى حنا قضية صحراويه. نطلبوا الله نبداو سبحانه بالمغاربة. وتعالى، نطلبوا الله سبحانه وتعالى انه يطعمنا ويطعم اخواننا في الحوز، وانه الاخوان ديالنا عراة فاللهم اكسيهم. الله يحفظ الشعب المغربي، والله يحفظ بلادنا ويحفظ الشعب المغربي. اللهم. ليكنا. ويحفظ ملكنا ويخلي له الصحة ديالو مولاي رشيد. ويشافيه. مولاي الحسن. ويخلي له الاخ ديالو مولاي رشيد ويخلي له الابن ديالو ان شاء الله. العائلة الملكية كامله. وجميع الاسرة الملكيه، ويحفظ هذا الوطن هذا من السموم الخارجية اللي باغا تكيد لهذا الوطن، ويخلي هذا الوطن افضل شيء يكون. آمين. هذا الوطن ونطلبوا الله سبحانه وتعالى يبقى هو يد وحده من الشمال الى الجنوب، الى الشرق الى الغرب، نكونوا بلاد وحده في امن وسلام واستقرار وامان. واي واحد مسجون اللهم اطلق السراح ديالو، اي واحد مبلي بشي بليه الله يعفو عليه، اي واحد ساهم بواحد المساهمة الله يجعل له في ميزان الحسنات. يجعل له في ميزان نقفلوا الحسنات الدراري ديالو. هذا البث السلام المباشر. عليكم. ان شاء الله مع ظهر لي واحد التعب مع البراد دابا دقه. نعم سيدي. ظهر لي عليه واحد التعب خويا نور الدين. غنقفلوا هذا البث المباشر بسورة الفاتحة وندعيو مع خوتنا المغاربة ومع المغفور له الحسن الثاني. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. صدق الله العظيم مولانا صدق الله الكريم. العظيم. شي دعوه مع المغاربة ومع المغفور له الحسن الثاني وملكنا. اللهم حبيب. اللهم اغفر لجميع محمد. موتى المسلمين. آمين. اللهم اغفر لجميع موتى المغاربه. امين. اللهم اجعل هذا البلد امنا مطمئنا. امين. سلاما. آمين. امنا مطمئنا. آمين. بردا وسلاما ان آمين. شاء الله. اللهم اجعله امنا. آمين. اجعله مطمئنا يا ذا الجلال والاكرام. امين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. امين. اللهم اغفر لجميع المغاربه. امين. اللهم اغفر لجميع المغاربه. آمين. اللهم قدر ملك البلاد على خدمة هذه البلاد. آمين يا رب. وجعلها امنا سلاما مستقره ان شاء الله. امين. واخوان اللي وهذه تحية التلاميذ ديال جميع المدارس. ديال الطب راه عندهم شي الطب، مشاكل. اخوان ديال الطب طلبوا الله سبحانه وتعالى انه يلقى لهم شي مخرج من هذاك المشكل اللي واقع فيه. غير صبروا معنا شوية، انهم غير صبروا معنا اطباء. شوية. هذوك هما الشفاء ديال المستقبل، الاطباء ديال المغرب. وتحية للتلاميذ، جميع التلاميذ بصفة عامة ديال المملكه، التلاميذ اولادنا تقول لهم قراو، انتم عماد المستقبل، وخاصة التلاميذ ديال جديدة والتلاميذ متفوقين. والتلاميذ شوف، ديال سيدي يحيى. نقول لك واحد سيدي النقطة. يحيى الغرب، تلاميذ سيدي يحيى الغرب. نقول لك واحد النقطة، في آخر 7 سنوات الإحصائيات لكن كنتي متبع نعم أسيدي. ديال نسبة الباك في آخر 7 سنوات. بسم الله. ردبلني رويد بيلا وليدي ها آخر 7 سنوات في الدراسة المغربية في الفئة ديال الباك أعلى نسبة كيجيب هذا الدري من دكالة 7 سنين على التوالي. نعم أسيدي. ودير الدراسات ديالك ونتصلوا. تحياتي. ونقفلوا البث بدعاء المغفور له الحسن الثاني. وغدا عنده الذكرى، غدا الذكرى، غدا ذكرى الحسن الثاني، الوفاة ديالو. في الليل. شو سبحان الله، باش تعرف انا والله ما عارفه وسبحان الله لا العظيم. وفاه حسن. وكنت انا متبع انا الجريده، غنفيق الصباح غنقرا تم غادي نعرفها. شوف. نعم. بلاتي الله يحفظك المهم دقيقة، دقيقة. المهم والله دقيقة بالضبط. باش دقيقة، دقيقة الحسن بلاتي. الثاني الله يرحمه. بلاتي. اخويا. هذوك الناس اللي هضروا بنا بالسوء، نحن كون معكم عبد الخير وكندعو معكم عبد الخير، الله يوفقكم والله يسهل عليكم. الدري هذا خط اسود، اخ صديق ديالي اللي كنموت معاه تيموت معايا في اي وقت. المهم الياس مالكي. الله يحفظك اخويا نور الدين، الله يحفظك. الياس دموعك غاليين، كيسي على خوك ياك. الله أما صاحبي لا والله الا صاحبي، والله الا صاحبي. تحياتي خوتي المغاربه، تحياتي لكم وتحية المغاربة كاملين اللي داخل الوطن وخارج الوطن. ديما نور الدين شينوي ما عمرو غادي يسب شي واحد وما عمرو غادي يهضر بشي واحد اللي هو بالسوء. انا ديما غنشري في الخير وربي يعطيني الخير، وتحياتي. الله تكاين بالله، الله تكاين سي تشوف. الله يسامح لكم. شوف الله باش يسامح بعدا لكم. باش بعدا ما نساوش اللي بغينا نقولوا. واحد الدعوة بمناسبة غدا الذكرى ذكرى ديال ديال الحسن الثاني. المغفور له الحسن الثاني. الحسن الثاني. واحد سورة الفاتحة، واحد دعوة خاصة المغفور له الحسن الثاني بمناسبة غدا الذكرى ديال الوفاة. ان شاء الله. بسم الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. امين. يا رب. هذاك الرجل الحسن الثاني اللي هو في مثابة الأب ديالنا، اب الروحي ديالنا. الروح ديالنا. وهو اللي دوزنا معاه سنوات، لأننا نحن عشنا في سنوات الحسن الثاني، وكنا تنشوفوا الهيبة ديال هذاك الرجل، وكنا تنشوفوا الشجاعة ديال هذاك الرجل. كالهيبه ديال كالهيبه وكالشجاعه ديال جلاله الملك محمد السادس. نعم، لأن كما يقال من أين ذلك الشبل من ذاك الاسد. من ذلك الأسد، من أكبر أسود اسود العالم. أسود أطلس وأسود العالم هو الحسن الثاني. نسأل الله له المغفرة والرحمة، وأن يتقبل له في جنات النعيم، وأن يتقبلنا كنا هذه الجلسة هذه اللي جالسين دابا، كونوا جالسين إن شاء الله، غفر لنا ودخلنا الله سبحانه وتعالى إلى جنة النعيم من أجل التعارف مع العالم كامل ومع جميع أنواع البشرية إن شاء الله. والأخ إلياس والإخوان اللي تعاونوا، شكرا لكم بزاف. تنتمنى أن هاد النقطة اللي غيمشي لها إلياس أنها تكون فارقة في التاريخ ديال إلياس، لأننا إلياس من بعد هاد التظاهرة اللي غيمشي لها بغينا نشوفوا إلياس يزيد قدام، إلياس واحد آخر، إلياس عالمي حقيقي. غنحبس، راه غنحبس. لا حبستي، لا حبستي، لا لا، لا حبستي، غنشوف جبدوك من دارك. لا دابا انا باقي الا حبستي غنشوف جبدوك من دارك. انا عارف هادشي. لا الناس متقبلين ما يتصدموش. الدراري اللي كيتفرجوا ما يتقبلوا. حيت انا الدراري راه قلتها لهم شحال من مرة كيصعبوني كنضحك. باقي لي شهر في ال contrat مع كيك، اخر 8000 درهم غنشدها وغادي نمشي حتى لشهر 12 5 في والملاير اللي قال لك الملاير. باش يلاه نبدا. لا الملاير قال لك الياس. الملاير راه عند اخنوش وعند ود زروال وعند اش عندنا حنا من الملاير. شوف، ونتمناو ان شاء الله نرجعوا ونلقاوكم باقي في صحة جيدة، وحنا نكونوا في صحة جيدة، ووالدينا يكونوا في صحة جيدة، والشعب المغربي يكون في صحة جيدة، وملكنا يكون في صحة جيدة، ونتشاوفوا ان شاء الله ورا هذا الشهر 5 5 12 20 12 باش نجيبها مع بيكي قد قد ان شاء الله. بيكي جيران. في كيك ولا في يوتيوب. جيران بيكي. الله واحترامات. سلم لينا، شوف سلم لينا. سلم على ميسي. لا سلم لينا وواحد التحية للوليدات ديالي موسى وهارون وعيسى ومريم، تحية لهم كاملين. تحياتي لهم كاملين ونعم الاب. الحمد لله. وما شاء الله عليه، والله يخليه، الله يخليه لكم، وتبعوا داكشي اللي كيقول لكم هذا الاب، حيت هذا الانسان عظيم. الله يحفظك، الله يحفظك خويا الياس. احتراماتي لسيدي. الله يحفظك، الله يحفظك.